السلام عليكم الاصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا التحركات ديال عبد الصمد الزلزولي في اول مباراة ديالو مع فريق برشلونة بعد العودة من الاعارة من فريق اوساسونا. عبد الصمد الزلزولي دخل كرسمي، لعب 45 دقيقه، قدم فيها assist عالمي من الدفاع، خدا المدافعين ديال ارسنال وطلع بها وعطى assist ليفاندوفسكي وسجلوا به الهدف للفريق ديالو. لعب 45 دقيقه، التنقيط خدا 7.1، بين قوسين سبعة المحاولات، ستة كانوا فيهم ناجحين. والسؤال مطروح، علاش خرجوا المدرب؟ الله اعلم. اصدقاء ديالي، فيديو جميل جدا يستحق المشاهده، غادي نخليكم تشوفوه وحكموا وعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. كنتمنى كل واحد فيكم شاف الفيديو يشجعنا ب like، لان ال like ديالكم مهم بالنسبة لي وكيخلي الفيديو يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. ندوزو نشوفوا الفيديو ونتلاقاو في النهاية ديالو. اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذا الفيديو، كنتمنى تعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي تباركونا على ذاك ال like وتبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناه، ما كرهناكمش تشتركوا في القناة باش القناة تولي عندنا كبيرة ومختصه بكل ما هو مغربي رياضي، ودائما توصلوا بالجديد ديالنا. تهلاو لي فراسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.